في قلب بلاد تغذي الآخرين، سمة غرب تشمل أرضه أجزاء من سيدي قسم، أشراع بلقسيري، مليبس الهام وغيرها. هناك حيث لا يقاس العطاء بعدد الخدمات، هناك حيث غذاء الآخرين يكبر الخبز في الأرض ويصغر في الذاكرة. تولد الأسئلة قبل الأجوبة بقلب ينبض بصمت عميق يعانق العطاء قبل أن يستعاد حقه في الوجود. أتعلم يا صديقي أن هنا في الغرب الذي يعطي كثيرا لا يبدو في الخرائط حتى، أعلم يا صديقتي، حتى التاريخ لم يذكرنا. لكنه يبدو في صمت الأرصفة التي تترنح كل صباح. في الغرب المنسي بعيدا عن التهميش يعيش أناس على هامش الوطن ينتظرون أبسط حقوقهم، لا سيما الحق في الحياة الكريمة. ليس التهميش مجرد كلمة، هو حياة تعرض للخطر كل يوم بسبب نقص في أساسيات الحياة: طرق، مستشفيات، مدارس. التهميش حين تهمل الطرق وتنهار المرافق، التهميش حين تغلق أبواب الفرص أمام الشباب يشتاق لأمل يراه في بلاد الكفار، شباب أنهكهم الانتظار، أنهكتهم الوعود الكاذبة، فصاروا يرون أحلامهم في الضفة الأخرى، باحثون عن كرامة افتقدوها وعن أمل لم يجدوه في وطنهم. يا زهراء، أتريدين أرقام عن الهجرة؟ شوف، التهميش ما كيبانش في الأرقام، كيبان في عيون الناس وحنين الشباب أو في صحة العائلات. هو ماشي فقط نقص فيما هو أساسي، هو إحساس ثقيل كيعيش في داخل كل إنسان غرباوي. في الأول والأخير نحن حين نطالب بحقوقنا لا نطلب المزيد، بل نطلب ما هو حق لكل نفس تعيش هنا في أمانها، خدماتها ومستقبلها.